السلام عليكم المتتبعين ديالنا. هانا مولاي كطلبوا لنا ال pièce نقي، كتقولنا ال pièce يكون تبارك الله غير première main وال deuxième main. هو هذا، هانا اللهم بارك، كونغو موديل 2008 dCi deuxième main، اليد الثانيه. طوموبيل اللهم بارك باقا بال pointage ديال la maison. هانا اللهم بارك، الحديد المليح النقاء اللهم بارك، كلشي d'origine. جي اخويا وجيب فليستك وجي قدي الغرض، كنتي بعيد كنتي قريب مرحبا بك. هانا اخويا، ها العيب اخويا اللي غادي يضرك في خاطرك ما نبغيوش ليك اخويا. ها كدي عندنا طوموبيل وكتمشي مرتاح. هانا اخويا تبارك الله، طوموبيل نقية، الصباغه d'origine، رويتشات خفاف اللي فيها خفاف، pneus راه جداد، سافر انت والوليدات، طوموبيل ديال الخدمة ديال الدار. هانا خويا double coulisse موديل 2008. هانا خويا، هانا ال pointage ديال la maison خويا. ها هانا الجوانات اخويا باقيين بلايصهم. جا خويا وقضي الغرض ديالك. هانا طابلو ما كاين لا تهراس اخويا، ما كاين والو، او la clim خلاص. دي السيارة معروفة كتكون فيها la clim. الطوموبيل راه مليح اللهم بارك، كوسانات راه باقي لتحت d'origine ديالها، ال pneus كما قلت لك راه باقيين جداد. ومرحبا بالناس اللي كتبع هذا المحتوى النقيقي، مرحبا بكم وكنشكركم بزاف. الناس تبارك الله راه تفاعلوا مع الفيديوهات اللي تنلوح ليهم، والناس تبارك الله راه تواصلوا معنا وتيسولوا، يعني تياخذوا معلومات، وكاين اللي تبارك الله جا وشاف طوموبيل. ونتمنوا من الله تعالى نكونوا مقربين لكم الصورة كما بغيتو. هانا خويا، هانا العشاق ديال الكونغو، هانا الجيجان ديالك قدام راه électrique، double coulisse، الطوموبيل راه d'origine. العيب اخويا اللي نتحاشموا معاك بيه راه ما كاينش اخويا في الطوموبيل. انا اخويا كلشي باقي d'origine بلاصتو. ندير واحد الطليله على الموتور، ما بغيتش نطول عليكم بزاف في الفيديو. بالنسبة للثمن راه غادي نقولوا ان شاء الله في الاخر ديال الفيديو، راه غادي نخلي لكم الثمن، ولا عجبتو الطوموبيل ان شاء الله يجي ندوزو معاك التجارة. الطوموبيل راه كتواجد في مدينة ولاد تيمة، اللي بغى يقضي الغرض مرحبا. بالنسبة للثمن مولاها راه تيقول 8 ديال المليون و200، 8 ديال المليون و200، وراه غادي يكون شوية ديال التفاهم في الثمن ان شاء الله. النمرة راه غنخليها على الفيديو، وما تنساوش تدعمونا وما تنساوش explore، والله يعطيكم الخير.